وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. يخبر الله عز وجل أنه متكفل بأرزاق المخلوقات من سائر دواب الأرض صغيرها وكبيرها بحريها وبريها. والدابة ما يدب على الأرض، أما المراد هنا العموم، فليس المراد هنا ما يدب على الأرض، هنا المراد العموم، يشمل الإنسان والحيوان والطير والمخلوق للعموم. وما من دابة في الأرض. والرزق ما يسوقه الله لخلقه ليقيم به شؤون حياته. فهذه الآية فيها أن الله عز وجل متكفل بأرزاق المخلوقات، فلا داعي للخوف، لا داعي للقلق. قيل لأحد السلف لأبي أسيد: من أين تأكل؟ قال: سبحان الله والله أكبر، إن الله يرزق الكلب أفلا يرزق أبا أسيد؟ كما تقول لو قال لك رجل مثلا: من أين تأكل ما عندك وظيفة؟ تقول: الحمد لله، الله يرزق الحشرات والفيران والدواب، رزق الحوت تحت الماء والطير فوق السماء، ألا يرزقني أنا؟ وهذه من الأجوبة الحلوة الجميلة. ولذلك تعرفون الناس كثير مات أبائهم متى؟ منذ الصغر. كيف كانت حياتهم؟ ماتوا أبدا، هم أحسن الناس. حتى على مستوى المدارس الآن تجد بعض الطلاب يتامى، هم أحسن الطلاب لبسا وأكلا ودراسة ونشاطا وحفظا إلى غير ذلك. لماذا؟ الرازق هو الله عز وجل. عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فيأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. فالرازق هو الله تبارك وتعالى. هذا يجرنا إلى ماذا؟ أن الإنسان يطمئن، لأن الإنسان إذا خاف الرزق قلق، والشيطان يحرص على ماذا؟ يحرص على التخويف من الفقر. لماذا؟ نعم، ويقلق. الإنسان إذا شغل بالفقر أو خاف على أولاده أو خاف من المستقبل كما هو موجود الآن، يقلق ويخاف ويحزن، وهذا ما يريده الشيطان. فلذلك يربيك القرآن: ما من دابة إلا على الله رزقها. قد جاء في الحديث عن النبي عليه الصلاة والسلام: ما من مولود يولد يعني بعد الشهر هذا إلا ويرزق برزقه وأجله وشقي أو سعيد. مكتوب منتهي. حتى جاء في بعض الآثار: لو هرب الإنسان من رزقه للحقه حتى في جحره. الموت والرزق هذا منتهى الأمر أبدا. وكيف أخاف الفقر والله رازقي ورازق هذا الخلق في العسر واليسر، تكفل بالأرزاق للخلق كلهم وللضب في البيداء والحوت في البحر. هذا الكون كله رزقهم الله عز وجل، لا فقيرة ولا غنية ولا أرملة ولا مطلقة ولا مسكين ولا مقطوع من شجرة ولا لوحده ولا له قبيلة أو ليس له قبيلة، كلهم عايشين مطمئنين، رازقهم الله عز وجل أبدا. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. والله عز وجل يكرر ويعيد في الرزق لأنه قضية الإنسان الكبرى. حديث الناس في المجالس ما هو؟ الرزق. أريد وظيفة، أريد مال، يخاف من الرزق، يقلد فلان، وهذا أمر معلوم معروف نبهنا عليه وكررناه، فيتعلم الإنسان. وفي السماء رزقكم وما توعدون. اطمئن. بل بعض العلماء استنبط من قوله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إن الرازق هو الله عز وجل. الله خلقك للعبادة، كأنه يقول لك ما لك علاقة، ما لك علاقة. لماذا؟ أنت مخلوق لأمر. طيب الرزق مضمون، أن تفرغ لهذا الأمر. وإذا قال بعدها: ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ولا نريد أن نستفصل أكثر، لكن هذه الحمد لله نبهنا عليها. وعلى طالب العلم أن ينبه وأن يزرع وأن ينشر وأن يعلم وأن يذكر الناس في المجالس إنه ما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. وكلكم شفتوا المقطع، لكن لا بأس أذكره مرة أخرى. حية بطنها منتفخ، فجوا ناس قالوا: بنشوف وش اللي ببطنها. ما ذبحوها أو ذبحوها وفتحوا البطن، فطار مريعي طير، سبحان، حي ما مات، هي بلعته الحية ما مات. ويوم طار يجي طير صقر ويأكله. مكتوب إن هذا اللي ببطن الحية من هو له؟ لا الصقر، رزقه الله عز وجل أبدا. ونعرف قصة قديمة: شخص مشى من رفحة فتعلقت بالسيارة حمامة ما درابه، يوم وصل سوريا وتنزل الحمام ويجيك الكلب يأخذ الحمام ويمشي. مكتوب له إن الحمام اللي هنا وين؟
كل شيء مكتوب. إذا مش المطلوب؟ اطمئن، اسعد، انشرح صدرك، افرح، اضحك، افرح بالإسلام، افرح بالإيمان، افرح بالقناعة، خل صدرك منشرح ومبسوط. وأضف إلى ذلك يعني زيادة على ذلك انظر لمن هو أفقر منك. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ومن المقاطع اللي شفتها يعني فعلا لبوة وأسد مسكت بطة بالنهر، وجانا الأسود كلها على هالبطة الصغيرة. جاء أسد واحد يبي يدخل معها يطردونه الأسود يطردونه، ويحاول، هي كلها بطة صغيرة، ويقول كذا وكذا تنفلت من فمه تطيل النهر وتمشي. ما هو مكتوب تموت، كل شيء مكتوب، كل شيء. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. ولا نعرف أحد مات من الفقر أبدا أبدا. ويذكرون أن أحد الناس أنه كان يكرم، فكانت زوجته تقول له يعني ليش تكرم وليش تنفق، فأخذها إلى المقابر وقال هل سمعت بأحد مات من الفقر؟ أبدا. ونحن وأنتم احنا عايشين بالدنيا لنا سنين ما نذكر أحد مات من الفقر، مع أن الناس تقول هذا فقير وعائلة محرومة ويتامى وبنات، صح ولا لا؟ ومسكينة العائلة. طيب أنا بجي العائلة بعد 5 سنوات تجد أن العائلة هذه من أحسن العوائل على حالة. ما تسمع بقبيلتك يقولون العائلة الفلانية اسكت رايحة فيها. طيب ماتت؟ لا، عايشة بالعيد مثل لبس الناس، برمضان مثل أكل الناس، بالأيام العادية مثل لبس الناس. ليش؟ كل شيء يدبرها الله عز وجل أبدا. لكن أحيانا بعض الناس ضعيف النفس خاصة في هذا الزمان يبدأ يشهد لكل شيء حتى للكماليات. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. لا تنشغل ولا تقلق، لا تنشغل بالرزق، لا تنشغل بشيء. وذلك يقول أحد العلماء كلمة لكن نسيت لكن حلوة، يقول الناس انشغلوا بشيء مضمون ولم ينشغلوا بشيء غير مضمون. المضمون ما هو الرزق انشغلوا به، والشيء اللي مو مضمون جنة أو نار. شوف الكلمة الحلوة، يعني الناس انشغلوا بشيء مضمون منتهي، مضمون الرزق انشغلوا فيه، والشيء اللي مو مضمون ما انشغلوا فيه. اللي هو هل أنت في جنة أو نار العمل الصالح ما انشغلوا فيه. اللي هو هل أنت في جنة